فاتن حبيبتي، يلا صار جاهز الاكل، تعي انزلي. انت ليش لهلا ما رحت على دكانك؟ ما مسوي، الله يجير بدنك. شو علقتي؟ تعال، ليش شو هذا هيك؟ والله احمد اخذك، ما مسوي لك الاكل قبل ما نروح على الشغل. لك صباحك اسود مثل وشك، لكن ها؟ لك شو القصة لك حبيبتي، شو القصة؟ لك عم يهر ريشك ليكون لتكوني قالشة ها، بعدين ما تاكلاني هكلاني همي انت. انا حكيت مع وليد امبارح على التليفون، قلت له افتح بجوز انا ما اجي لانه بلا احمد اخذ اختي. لا حبيبي ما حزرت، انت تاخرت لانك امبارح كنت عم تلعب شده مع اولاد ادو. لا والله يا حبيبتي ما تاخرت يا فاتن، بس انا شو قلت لحالي، خلي وليد يقعد بالمحل لحاله ويتعلم، بيتدرب مشان طلتي بلا طلت. إيه؟ لك اخ، لك انا متجوزة زلمة ولا متجوزة اهبل؟ خلص طالما ضربتيني بالريش والله ما بقى افتح تمي، رح املص الكيس. تفضل تفضلي يا خانم، تفضلي يا lady بيب، مرجوعكم كلكم لعند أبينا الخطيب. ايوه بشوي هيك. وقولي يا عين تسعفيني يا عين يا عين يا عين. اهلا وسهلا. مرحبا عمي ابو ليلى. اهلا وسهلا. الله يرضى عليك يا عرب يا عمي. الله يغضب عليك انت، لازم هي لازم قوم شو يا بقول قدام فاصوليا. والله احمد، والله احمد اخذ اختي ربي محمد. ليش هيك هو هذا؟ قوام لا روح جيب قصص قوام انت قوام فوتي فوتي. وليه عواطف، بدي شو بصير لي لما بشوفها؟ ابو ليلى حاجة تتفتق بقى. ابو جانتي بيقتنع منك كثير، لك اقنعه يتجوز، انا ما عم يأني معي، لك شو اعمل بحالي يا جماعة؟ ما عم يرضى، بركي بيرضى معك، الله يرضى عليك ابو ليلى، يعني حرام شوف اولاده قبل ما. لك بعيد الشر على الحكي، شوف شيء على الحكي اللي الدنيا ما بتعرف. ان شاء الله الله يمد بطول الله هيك عمرك يا رب. شو هي؟ يلا انا لازم امشي. لك لا والله طول بقى، خذ الاغراض اوام وصليها على البيت اوام. لا لا ما بدي عذبك، تعال تعال لسه في عنا مشوارين ثلاثة. ايه انت كمان هيك. يلا اهلين وسهلين. الناس بالناس بالقطة بالنفس. برغش لا تنسي تكتري لي العصاية. ايه لا ما دغري وصلتيه خبر؟ لا والله قوم شوي من قدام فاصل. فتوني ما بدك تنامي؟ لك هلا عني، روح اندفس انت. شايفني عم تابع مسلسل تركي. ما رح روح، بدي اقعد ابكي معي. الله لا يوفقك يا هديب، انت والجيبه اللي جبت لنا اياها، ما عم بكينا المرة. بابا بابا احمد اخذ اختي. ربي يوفق. قلت لك حمى يا اخي، شو بدك احسن من هيك؟ والله بيموت عليكي. بعت لك عملة شو سودة، شو صعب تتكبري عليه. إيه لو مكانك أنا إيه فورا أخذته برني. يا مقطع من لك يخرب بيتك من حالك، شو قاعد عم تصفن بالرايح والجاي؟ انا جايبك لهون لحتى تتسبب مو لتصفن، لك ليش ما قلت لي انه ما في كلام؟ قلت لك معلم امبارح، قلت لك امبارح قلت لي، بس اليوم ما قلت لي. قلت لك. لك شلون قلت لي؟ امتى قلت لي؟ قلت لك امبارح لما كنت عم تلطش المرة السمينة. شو العلامة ولا؟ العلامة انه قالت لك انت ما بتشوف حالك على المراية، تضرب بشكلك مع بشعرك. حتضرب. روح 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 احسن ما كوفسك، روح يقطع عمرك انت وياها. سيدي يا محمد، صار لي زمان ما شفت وحيد القرن. صباحية مباركة يا عريس. أهلين بليلى. مرحبا بليلى. أهلين بنادر، ملك الطنابر، ملك الطنابر. معلم يقبلني الصوت، يقبلني كتكوت أنا. شو بدك ولا؟ إيه معلم، عم اقول لحالي إيه، امتى جاي رفيقك ابو جانتي؟ شو بدك بأبو جانتي؟ لانه مو ناقصنا اغراض كثير وكلها في المحل. محل ايش هاد محلي؟ ايه معلم. والله محلي، انا محلي. ايه معلم. دخيل دم الغداء، ليه ما حكيت لا؟ لك 200 متر ما بعد تحسن تفشخهم، بدك عفجانتي تتأنزع في السيارة ويوصلك، يخرب بيتك، وصل عند ابو العبد روح جيب. لحظة، دخيل الابيض انا، اوام روح انت جيبه، تعال روح يخرب بيتك. رح يجنني يا زلمة. الله يسامحك يا ام ليلى، شو هالمصلحة المعترة اللي حطيتيني فيها؟ لو فاتحين كلف وزرار مو احسننا؟ والله هذا محل ام ليلى؟ ايوه. خلصت هي. علي قلبك، شفنا حساب ام النور قديش قال اخذت اغراض من عندها. لك لا يا عفجانتي، شو الحكي عم تحكي؟ عم ضربنا بحجارك، ام النور امي هي، شو عم تحكي؟ مو بيناتنا، مو بيناتنا. علي الطلاق ما باخذ ولا قرش. خلصنا بقى. لك حلفت بالطلاق. لحظة، اهلين وسهلين، اهلين وسهلين، عنا زرار، عنا كلف، عنا كل شيء بريق. مري انت شكي بس شو بدك؟ علي افجانتي، لك احلى افجانتي والله بالعالم، ان شاء الله بتقبرني ما احلاك. لك انت شو قصتك انت؟ شلون بتوفي معها؟ امتى رح تحط عقلك براسك هيك وتدير بالك على شغلك بقى؟ لسه مشلش لي بالنسوان. شوف افجانتي، ولا انه الشغلة يعني انا مو مفترض اشرح لك، بس انا هذا المحل فاتحة شايف هالبضاعه كلياتها، ماني سائل عليها، هدفي نسائي محض. يعني سوسة هي عندك ما رح تبطلها، ما روح قلبك النسوان. لك شو سوسة؟ سوسة من اقرب العظم، يقبرني رب النسوان، في احلى من النسوان. لك النسوان شو بدي اقول لك؟ الطويلة كانك قاعد ببسيمه فوق، القصيرة كانك نازل قاعد بالابو وعز الشتاء، اللي بتجي هيك مدعبله شوي دخيل الله انا هي دسم كلها دسم، اما بتجيك النحيفه شلمونه، عرفت شلون؟ النسوان كلياتهم ما عم بحسن بموت عليهم، انا مفروض يعني مدغوم دغم بالنسوان، عرفت شلون؟ يا رب يابا. اهلي اختي ام ليلى. خروق. الله لا يكلك يا ابجنتي، والله لو جاي شرطة السياحة. شو القعدة زلمة؟ ميم. ميم. ميم ميم ميم. مكرين مفرين مقبل مدبرين معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. لا. ليسقى عهدكم عهد السرور فما كنتم لأرواحنا إلا رياحين. سمير. راء. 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 ربابة ربة البيت تصب الخل في الزيت. حلو. تاء. نزل لي صحنين أنا. تاء أبو ليلى. تاء. تمر الليالي كما تحتزي مثل السديم فوق الحياة. لا هذا مو بيت شعر. همزة. تخبيص هذا اسمه. تخبيص؟ إيه. لا والله أنا بيت شعر ماري حافظه، أنا حافظ. طيب بلا شو قلت لي؟ تاء. تحنو قتلاه في... لا هذيك نحن. تاء تاء. تأخرت أنا بدي أمشي خاطركم. وين؟ والله ما بعرف، رايح عند ما بعرف وين، 40 سنة. هرب. تاء. وأنا كمان بدي أمشي خاطركم. تاء. شو؟ تاء. بيت شعر تاء. أو. شلون يعني؟ صباح على خير. وأنت من أهله. فؤادي فؤاد. تيكي تيكي. الله وكيلك يا ابو ليلى، اذا كل يوم بيطلع له معي اثنين ثلاثة هيك بدهم يهاجروا كلهم الشباب. ليش عم تفضل بلا؟ ما بيخلوا حدا يهاجر. انا قدمت هذيك اليوم فيزا لعند هذا شو اسمه وليد، هذا السفير اللي تبع السفارة، وين بعد دامر انت طالع على الشعلان فوق. بعرف فنزويلا. إيه، فوق بركن الدين. قدمت له، قلت له انه بدنا نسافر على فنزويلا. إيه معلش يا اخي، يلا يا كمان أخي. السفر إيه، بالاسفار بحقق احلام. قابلته هلا للسفير. أنا مثلاً، أنا لك بحب انا وصلت سافر. للسفير، بتعرف شو قال لي السفير؟ سافر. شو قال لك؟ قال شو لي صاير عليكم؟ ليش هو بدكم ما تسافروا؟ على لك، قال لي السفير، قال لي اذا بدك تسافر بدك تصلح اسنانك. يصلحهم وسافر. ما بدي انا اسافر، كنت عم بسلبها على السفير. لك يلا يا زلمة، شو صار معك؟ لك شو صار معك انت؟ امتى بدك تلعب؟ والله عليك تلعب. كم قصة صرنا حاكيين؟ شو صار الورق كله حتى ما يلا. عرفان شو تلعب. في ورق، في ورق. يلا بكب الورق انا. يلا وليد، طول يلا بالك، وليد. طول بالك، لا حدا يقول بدي كمل ورق مشان الله. وليد يلا. هو روق. يلا. ليه بسواتي؟ بشو انت يعني، بشو بدك تضمن ضمنه قوية؟ اتركوا اخي، اتركوا، والله ما توتروا لي اياه، ما توتروا. فوق ال 14 بدك تضمن؟ لحظة لحظة، اتركوا اتركوا. كم لطش معك احسبه؟ طولوا بالكم. حرام تكون زلمة انت على فكرة. ليش هيك؟ لازم تكون ملاك. حبيبي يا يلا يلا رفرفي. لك يلا يا حبيبي. شو لك يا اولى بقى يا زلمة، شو معك؟ ما تبين ورا. لك لا تنزعها مشانه لله ببوس ايدك، لك ولا مرة بتكمل اللعبة. طيب هلا معي احكي شو بدك، والله ببطلها. طول بالك يا زلمة يا عمي، يلا ما تروح لك اياها. قد ايه؟ خلص خيو انا باثنين. باثنين؟ ايوه. إيه هالمرة أنا بدي بطل. شو معك يا زلمة؟ أنت واللي هذا اللي بيلعب معك مرة ثانية. أنا بطلت معك. لكن شو صار لكم يا شباب؟ عم نلعب. روح يا عم على اللعبة.